السلام عليكم، مرحبا بكم في قناة وصفات وأفكار امرأة عاملة. اليوم درت la soupe تاع زرودية معاها درت هاد الفطائر بخبز تورتيلا، وصفة ما تشدش اليد وتجي سهلة وبنينة، جربوها. بسم الله. بديت ب la soupe تاعي، درت شوية زيت وشوية مارغرين. كانت عندي هنا la carcasse تاع الصدر تاع الدجاج حطيتها، والخضرة بما انها soupe تاع جزر يعني اغلب الخضر جزر، درت فيها كمية مليحة، نقول واحد 5 حبات تاع زروديه، ودرت حبه طماطم يعني مليحة كم تشوفوا فيها، وكمية مليحة من البصل، درت 3 حبات بصل متوسطين، ربيطه معدنوس، قطعت كلش يعني كيما راكم تشوفوا، parce que في la fin رانا رايحين نرحيو كلش. مع زروديه كنت قشرتها نحيت لها الزريعه وحطيتها، وعريف الزعتره، voilà درت زعتره تانيت معاها تزيد لها البنه، الملح bien sûr، و les épices ما درتش بزاف، فلفل كحل وشوية كركم وشوية زنجبيل. نحب الكركم والزنجبيل في les soupes. هنا درت شوية مغرف صغيرة تاع طماطم مصبره، اختياري يعني ماشي ضرورية. حطيت هنايا la cocotte تقلى في غرضها. لهنا كان عندي خبز تورتيلا، خدمت بهذيك la sauce اللي كنت درتها معاكم، حطيت شوية منها شوية maïs يعني خفيف ظريف كما نقولوا. هنا ديري واش تحبي وواش عندك، يعني في تقدري تزيدي الشلاضه، تقدري تقلي البطاطا، تقدري ديري طوماطيش، l'essentiel ساندويتشات كل واحد كيفاش يحب يديرها. في الاجبان هنا كانت عندي شوية شيدار شوية موتزاريلا. هنا شفتوني كيفاش قطعت الحبة وهالك شاني نطبق فيها، يعني وصفه ولا اسهل، طريقه ولا اسهل، يعني للعشاء مع انها راهو قصير يحبوها دراري وتانيت مفيدة. وصدقوني même هاد الحساء تاع الجزر يجي روعه بنين. لهنا كي تقلات مليح الطنجره تاعي مرقت بالماء مسخون bien sûr وغلقت عليها، يعني 10 دقائق كانت يعني طايبه. لهنا ما درت لا panineuse لا والو، bien sûr حبيتي ديري panineuse ديري، انا درت غير في المقله هكذا، قلبتهم بالجهتين voilà. عشايا راهو واجد، جا ما شاء الله بنين. هذيك la soupe جات هايلة، هامليك الفطائر هادو ساهلين يعني ما شاء الله، جاو بنان وخفاف مع la soupe. قلت نبارطاجي معاكم واش طيبت، ان شاء الله يعجبكم، جربوها لوليداتكم ولا تقدروا ديروها لهم كلمجه، تجي ما شاء الله مع البرد هذا تانيت، يعني وشتا البرد يوالمو les soupes وماكلات خفاف ظراف. جربوها، شاركوا في القناة، والى اللقاء.